I think ولا نجوم دك زعدي sorry مس دكتور تخلع على الجمرة اللي خبزي أكسب قالوا أتحبوا سناي guys تاب جبورو it's good معلال anyway نخلاتنا تصبوي ولا زي دكتور تخلع دبلو دلو خاني قالوا قال لنا قركاو تصبو نفولتو مسانا كيدنيو تزولو سيستم اللي هتبل دلها جن ولا من نجوم دك زعدون برتعوا ماله نجوم ولدي أبز عد زولوون نجوم ولدون على بزح برتعهم قلعت موبايل ما حاز حجي حدا عبس أجمين أبنت أبجزينا خمينة برن ولا زم حجي دلو ولدون أبجزيهم خمينة برن سلزي تزمت دلو أجمات نخلات ناي نخلهم ولدي نحبشات راح يكونن أبلع لي يسد هنيا مخان على لو تحسرت ولادي في أتسودي يقولوا أخون بزيادة دكنا هتقعه اليوم تزول الشجرات جن ندكنا راح يكونن نخلهم تم قلعت بحدا يدقط ممدلو بزح نقر له سوشيال ميديا بعد تيك توك حساب زي نبرن بعد أنا بعد نسخة نمهار كلنا تيك توك هاي نبرن أوكي تمرتوا عيلنا متينا ولا حنت بجزاي نبرن نحن قلنا زناوز تيفو 24 hours هاي نبرن سلزي إذا لو تتاسزن كلهم قلعتي ندقنا أنا حابة راح يكونن سو تزولوا تسجمات مس سبنا لنا نقول مودلنا جن كم قالوا الحبرة سبات من أربعة سيستم علىهم ندوقهم قلت إفهم حاجز كبروا لهم ويتداليهم تانيهم عليه ملك لهم ناتنا جن تولاد النحل في التدريس أنو حو كسب عساد حرق في السائل لانريهم زين فولتهم أبيكم دلوا لكنا شو هندبت يتورفوا مستورفوا بزح نجار ناي تمرت تروح عنودي كونس ولا ناي confidence أجم بزح شجرم تعلم على شيء لذي نبيننا يكون نتسألون على لو سو تي عادي تحبرت سبت منجست خاني نتدمت لنا شجر نخقط ما ونكوب عمو يفتني قال له بزح نجار زقبر مالتي نسم قلت حجزهم تباهيلو حج نعوه خاصبلو لهم دكنا قال له خاصبلو زلوا ما بتبيت مرتي قل دقودنا نمل مغنياتو حق زربا دكنا نحكي بتمرتو بصينا يوم دبزحنا عم يبلنا أبجزنا بعلنا هوم سكول كن جبرة كاب زيرو جمير كله دك خاطر مهرم عم يبلنا جنزبوني يبلنا سلزي كله بعلنا هم جبرة عام سلزي يبلنا تبدو لك تبيت تمرتم تقوموا له زقودة لكن نمل مالتي بمتانو All right, guys. Let's do our best. ده حشيت الساعة مالتي تا مزازمي. I get it. Yeah. Ella Habesha, good morning. Happy face. Thank you for joining. No worry. I just answer questions anyway. زخوانة زمان صحتو تاتي زمان لس دبازي حق زي normally نحن ساعات يدر لهم maximum ساعات فرعان so it's good discussion that's why يدر ملسا كارو لهم هنياتو قال سباد سوم عنا دولو قال خاوهم هاروه اليوم تتبلو دل خاص قنوعي alright Sure. Anyway, أبز social media I'm new. دكتور تغلل كاملات كاجس كات I think ذكيرة كله ريء كله. جن بزح جزء يتفقني. نبى عليه قاش شام. And بزح حاجة تخطط الكون دله هذا social media platform. But I'll reach out. Thank you so much. What's our topic? Tom حد شيء خاتخون. Usually. حتتاتكم نمملاسيو دبزح ولادي زومنا اشغل عدلوهم نايز عبد سيستم زيت فولت وزخونه نجر زلوكم استمرتوهم زتححز until the age of 18 مالتيو اني حطو صحافهم لسولكم اندحر حطو غديلو دحر حطو زيله يوجوالي بعلي حنت خلتنت بتات يزارب مالتي سو مجمريا let me give you chance تكونوا حطو تحطو حبتم I think تعلم أنا هي بزين مسأني دقوهم سي graduate مسجبر راح يكونس تاجي سي أسحلف مسبل واس independent تكون بعلم حلفنا ناتهم فريتهم كونوا عند جيجان فريتهم كحجوزهم special academic ناتهم تحاسب بعلم كونوا عند جيجان فولتو سلازم دقوهم نح graduate جيرهم أبز ما تيهم graduate دقبر دقنا خن نحكتب لخمكم موت يوم قلت هاي بسولون دلوا مالتي من ياتو أبز عاد graduate كجبر كله خاسي
تيوم مساتو أمسي بلحتيهم دلهم بعلم يمدوسنو تدليهم سراح سرحوا تدليهم يترافل قبرو بعلم يمدوسنو سلازي بدكنا جراجويت قبرو خلوا كابانا نحن هنوصلوا لما يقبعناني كساب شو عندي حرب عالم كوسون ده كل خينهم مجمرة تي independent خونو confident خونو انتايم زلولي أبيهم زخورو السوسي أحجزنا يا من النماذج سلازي graduate تجرب بدك إيه كونم أنا كساب عصت شو منتظر ترحم حلفنت دلني نتيجة سرحكم إيو كان عمت أي حجز زلي عصت شو منتظر أهل كاسب أي خاسبيتي خي you know you don't need me سلازي استمر أولكم نبصم قولي لك بقى بحجي كابنا عاك تحطوني نعوم تحطوا مير بلصه وقت تمرق كخ حج انت هاد لابيت خيد الله خبل نغرنا تمرق كخ حجمو انت اخ كتغبري بعلم كنغرهم الله منبر زتمرقوا نسخم كتوسنوا له ما يغباني ابصراح على مسرح تجميرهم سي 18 كوينهم ديم زتمرقوا 21 22 حليفهم اللهنا سراح مسكودسي بعلم يمكو